رسالة الى مدرب فيتنام، يقول العراقيين بسهولة نفوزهم، ولك لا انت ولا عشيرتك ولا كل الفيتناميين يقدرون على العراق. عراق تاج راسك، ولك لابس نظارات، ها يعني لك ممصوعات ماص، تنشب واسكت. ولك العراق تاج راسك. ولك مجبيل. لك ها. سمعت مدرب فيتنام. ايش يقول؟ ولك يقول العراقيين بسهولة نفوزهم. الله عليك. والله ولك تقعد واستقر، عيونك طمسة طمس. العراقي يبقى تاج الراس، عيونك ممصوعات معص ولابس نظارات، عيونه طبة طمسة طمس. عمي مدرب فيتنام، 3 تريد لو هذا هو. لك 3 بسهولة جبناهن، غصب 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 غصب. ونكسر خشمك كسر، وسمعونا أحلى سلام وأحلى تحية. انت شفت الحرة مال عدنان، شفتها الجول الثالث. ولك مجبل سمعت بالخبر. يا خبر. ولك مدرب فيتنام. شبيه؟ صدق لو تشاقع. مدرب فيتنام قبل ما تحكي كون كلامك توازنه، وهسه طحت بيها وقت 3. سمعنا احلى تحية. 3 ايش قد عمي؟ 3. ما اسمع ايش قد؟ 3. اقعد واستقر يا رينجو. تحياتي، واذا ما مشترك بالقناة اشترك هسه وفعل الجرس. 3-2. ما اسمع. لك 3-2. لا يا معود قول غيرها، خافت الشاقة يا معود. لك 3-2. خافت الشاقة يا معود، وهذا هماغشي. كسرنا خشم مدرب الفيتنام.